السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ معكم مريم هلال. كيف كتشوفوا راني كنهضر وانا فرحانة. هذه هي المفاجاة اللي بغيت نشارك معكم ان شاء الله. كيف كتشوفوا معايا البنات، المفاجاة هي افتتاح محل ديالي في مدينة المحمدية، محل اللي غيكون كبير ان شاء الله، تلقاو فيه كاع الموديلات اللي كيعجبوكم، تاخذوا راحتكم. بزاف ديال الحوايج. المهم الفيديو قصير، ما غاديش نقدر نبقى نهضر بزاف. المهم البنات، الافتتاح غيكون يوم السبت ان شاء الله باذن الله. هذا السبت هذا المقبل باذن الله غيكون الافتتاح مورا الفطور ان شاء الله. غنشارك معكم فيديو اخر فيه جميع التفاصيل. كيف قلت لكم البنات، فعلوا الجرس باش يوصلكم دائما الجديد، وراه غنشارك معكم فيديو فيه جميع التفاصيل ان شاء الله، العنوان، localisation، كل شيء ان شاء الله. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم على خير؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. بلا شك عرفتوا هذا الفيديو علاش درتو هذا الفيديو، على قبل الافتتاح. واول حاجة البنات، كنبغي نشكر البنات كاع اللي باركوا ليا، اللي داروا ليا les commentaires زوينين، اللي كيعيطوا ليا، اللي كيصيفطوا لي message في واتساب، كيدعيو معايا. كنبغي نشكركم كاملين، ما كرهتش نجاوبكم وحده وحده، راني جاوبت داكشي اللي قدرت عليه. غير عذروني يا البنات وسمحوا لي، حيت vraiment مشغولة بزاف والله البنات. هاد السيمانة الا كندوز من واحد stress، واحد التماره الله اللي عالم بها، ولكن الحمد لله الحمد لله. المهم البنات، اول حاجة العنوان ديال المحل البنات جديد، العنوان ديالو جا في شارع عبد الكريم الخطابي، درب الشباب سي، رقم المحل 514. البنات اللي ما عارفين شارع عبد الكريم الخطابي، شارع عبد الكريم الخطابي هو الشارع اللي جاي من مسك الليل وكيدي الباب الجوطيه الاتحاد. المهم بعدا البنات، راه غندير لكم فيديو كيفاش تجيو من باب الجوطيه الاتحاد، حيت معروف باب ديال الاتحاد، وكيفاش تجيو من المحل الاول، يعني اللي déjà كيجيو عندنا المحل عارفينه كيفاش تجيو منه، راه قريب ما بعيدش بزاف. وثاني حاجة البنات، اللي كيسولوا واش غيكونوا تخفيضات وعروض، ضروري البنات، واش كاين شي افتتاح بلا عروض بلا تخفيضات؟ ضروري، ما كايناش. المهم بالنسبة للتخفيضات، غيكونوا تخفيضات مهمة مهمة جدا جدا، غيكونوا تخفيضات في كاع les modèles، في النقابات، في الخمارات، في الزيوفه، في كلشي في كلشي. وبالنسبة للبنات اللي كيسولوا، يعني اللي بعاد، كيقولوا حنا غنستافدوا من هاد العروض، ضروري البنات. نتوما علاش ما كنجاوبكمش، ما شديناش من عندكم les commandes؟ على قبل هكا، باش ماشي تشوفوا ال solde وداكشي وغادي ديك الساعة يبقى فيكم الحال. دابا راه ما جاوبتش هادي شي 3 ايام، دابا ما بقيناش جاوبنا وشدينا les commandes. ان شاء الله غنحيدوا علينا الافتتاح، وديك الساعة غنبدا نجاوب فيكم ونشد عندكم les commandes، وانتم تستافدوا من ثمن ديال التخفيض ان شاء الله باذن الله. المهم البنات، هذه دعوه كاملة لكاع متتبعاتي، صحاباتي، حباباتي، العائلة. انا راه ما عرضتش على واحد شخصيا يعني صيفط ليهم، انا كنعرض عليكم كاملين كاملين كاملين. جيو مرحبا بكم، جيو فرحوا معايا، شاركوني فرحتي. وبالنسبة للبنات اللي كيقول لك واش نجيو واخا ما غنشريوش، ماشي مشكل البنات، جيو واخا تكوني ما غتشريش، واخا ما عندكش جوج، جي اختي فرحي معانا وضحكي معانا ديك السويعه وسيري الله يسهل عليك، ماشي مشكل البنات. مرحبا والف مرحبا. وشنو اخر؟ بالنسبة لل localisation غنحطها لكم في هذا في الانستغرام، غنثبتها لكم الفوق. اللي ما عارفاش تعيط ليا في appel، راني كنجاوب، تعيط ليا في appel ونجاوبها ونعت ليها المحل. مرحبا والف مرحبا. وهذا الشيء اللي كاين البنات، وتهلاو في راسكم وفي امان الله.